سياتي بي على C'est une banque accessible. بنكة متفتحة. La confiance totale. Transparence. متطورة. البنكة هذه في ما سلمش فيها. بنكة عندها. C'est une banque de proximité. Elle facilite la vie. وهذا علاش اختاروا ATB. تحسها حاجة moderne برشا. Message يجيني بالوقت في ال versement، في ال prélèvement. Quand on parle ATB Messenger، كل شيء يوصل لي في message على التليفون، شعندي في ال compte. L'ATB Messenger، نبدا قاعدة في داري يجيني compte rendu على ال compte نتاعي. Vraiment يعطيهم الصحة في ال service هذايا. كيما l'ATB Messenger، يجيني SMS نرى به l'état نتاع les comptes نتاعي الكل. ATB Messenger يعجبني ياسر، حاجة واو على الاخر. في اي وقت معناتها في اي حاجة تصير في ال compte نتاعك يجيك SMS. Bon، à part ça تعجبني l'ATB Messenger خاطر في اي بلاصة قاعده، في قهوه، في الدار، يجوني في ال Messenger، معناها dans un message يجيني كل شيء، معناها الحكايات نتاع ال compte نتاعي انا. انا راه Messenger ATB، donc حاجة باهيه، تبدا قاعد في الدار يجيك SMS فيه l'état نتاع ال compte نتاعك، donc c'est bien. Et surtout ATB Messenger اللي هي حاجة تحفنا على الاخر، نبدا قاعدة يجيني SMS فيه يعني l'historique نتاع ال compte نتاعي الكل، est-ce que شنو جبت، قداه جبت، قداه تخلي، كل شيء. ATB.